واش الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غنديرو panga ان شاء الله. ضربنا هنا بال zéro، هنا غادي نحاولوا نبداو بالجوج كبيرة ونحاولوا نقتلوا الخط في بلاصتو. الاخوان، تبعوا معايا الطريقه. وقبل الاخوان، ما تنساوش ديروا partage الفيديو، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش يستافدوا من الفيديوهات، وما تنساوش ديروا متابعه لل page. دابا غادي نبداو الاخوان. هانتوما غنديروا الجوج بهاد الطريقة هادي، ديما الخطيفه الاخوان. كنحاولوا ندير واحد الباندا تكون قد هكا بهاد الطريقة هادي. هادي جوج كبيرة الاخوان، ديما اللور. ملي تنبغي نضربو الاخوان تنردو ال tendance لهاد الجيب. هانتوما دابا فاش كملنا الجوج كبيرة الاخوان، هانتوما تتشوفوا كي ولات النتيجة. المهم دابا غنديرو الجوج الصغيرة ونحاولوا نخطفوا غير فوق هاد الخط هذا، نحاولوا نهرسوه. هانتوما الجوج الصغيرة بهاد الطريقة هادي، ديما الخطيف باش الخط ما يطلعش للفوق، تهرس في بلاصتها. طالو الاخوان بنفس الطريقة بحال هكا باش تنضربو ديما الجهة الاخرى باش يتهرس لينا خط مزيان هنا. دابا فاش كملنا الاخوان بالجوج الصغيرة، غنحاولوا نهزو الواحد ونخطفو ثاني فوق هاد الخط هذا، وغنحاولوا نفينيو مزيان الاخوان. تشوفوا النتيجة كي دايرة دابا، راه بدات تحيد الخط. يلاه درت جوج كبيرة جوج صغيرة، دابا نديرو الواحد وبالخطيفه الاخوان بهاد الطريقة هادي، وما نطلعوش بزاف الاخوان. الا مشيت تدار لك شي خط اخر هنا ولا حيد ليه ال capot وقول لي سير حتى الحسنة الجاية. المهم ديما الاخوان الخطيف باش ما يديرلكش خط اخر. ها انتم هنا اللور ديما تنضربوا لها الجنب، ماشي تنديرو هكا للفوق، لا ديما الجنب هكا. دابا فاش كملنا بالواحد الاخوان، غنديرو الواحد الصغيرة فوق الخط بنفس الطريقة. ها انتم دابا فاش كملنا بالواحد الصغيرة الاخوان، بقى لنا بحال هاد الخط هذا، نحاولوا نحيدوه ال zéro ونص بهاد الطريقة هادي، جنب ديال ال tondeuse. داكشي ما باش يتحيد الاخوان تنديرو ال zéro، كنضربو بنفس الطريقة جنب ديال ال tondeuse. انتم الاخوان هذه هي النتيجة النهائية. ما تنساوش ديروا رايكم في التعليقات وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. تهلاو حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.